حلقة الدقن بالنسبة لإلك شي كتير صعب. كل ما تحلق دقنك بتسبب لك حساسية. محروج قدام مرتك لأنك مطول دقنك. ما عندك دعم كافي وما عم تحسن تطلع صوتك. خصومك كتار وكتار منهم عم ينافسوك على أكتر شي بتعزه. اليوم Gillette Fusion حتقدم لك العرض الخاص منها. Gillette Fusion تعطي راحة بالحلاقة، 6 شفرات متوازية، نعومة وانسيابية بالحلاقة ولا تسبب الحساسية. كمان في معها after gel اللي هو بينحط بعد الحلاقة. العرض الخاص اللي حتستغله اليوم من Gillette Fusion هو مع كل حلاقة دقن كاملة رح تربح معنا صاروخ تاو. صاروخ تاو رح يجي بعد كل حلاقة دقن. وإذا مانك متأكد من كلامنا فيك تشوف حركة حزم وجبهة ثوار سوريا جمال معروف. سارع الآن واتصل واشتري مكنة Gillette Fusion لتحلق دقنك بشكل كامل وتربح معنا صاروخ التاو.